السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الشاب يونس بني ملال. تحية لأحلى page و admin كازا بالبيزا، وتحية للناس اللي منخرطين كازا بالبيزا. خوتي، غادي اللي بقلبي غنقولوا لكم، حيت انا ارتاحيت لكم بزاف وباغي نخوي قلبي عليكم. علاش اخوتي حتى انا ما تكونش عندي الدار وتكون عندي الطوموبيله وتكون عندي العمارة نكريها انا، وتكون عندي مرا صالح، مرا بالحلال، ويكون عندي الوليدات بقى يقولوا لي بابا يونس، بابا يونس، بابا يونس؟ علاش؟ الحلم ديالي اخوتي، والله العظيم الحلم ديالي. علاش؟ حتى انا من حقي اخوتي، من حقي نعيش انا، فهمتي؟ ولكن اخوتي تنحلم صراحه، ديك تنحلم، حيت هادشي بزاف عليا، هادشي بزاف عليا. واش اخوتي انا بصح انسان فاشل؟ انا انسان فاشل، حيت انا تنشوف راسي في المراية صراحة ديك تبقى نقلب وجهي بحال هكا وراسي بحال هكا، تنقول 100% انا انسان فاشل. ولكن السبب الرئيسي ديالي ماشي هو العلم ولا القراية الصراحة ديالي. السبب الرئيسي ديال الفشل ديالي هما الفلوس اخوتي، الفلوس. كون عندي الفلوس كون درت العجب، كون صنعت راسي، لان الفلوس هما اللي تيصنعوا. راه 2015 راه ماشي العلم والقرايه هما كلشي اخوتي العزاز، تيقوا بيا والله العظيم بلا الفلوس. راه كاينين شي ناس نعرفهم انايا، راه الشهادة السادس الابتدائي ما شادينوش، وسبحان الله كلشي تيضحك في وجههم، كلشي تيبغيهم، كلشي تيتمنى يجلسوا معاه في الطبلة اللي جالس فيها هو. ولكن هادشي كامل شنو هو السبب ديالو؟ الفلوس اخوتي، الفلوس. الفلوس هما كلشي. الواقع نقول لك انا بالنسبة لي الفلوس هما كلشي. واش واحد عنده الفلوس ولا باس عليه بحال واحد عنده 4000 ريال تيخسرها في سيمانه؟ يا ربي عاد خسرها في سيمانه، يا ربي، ما بين الطاكسي والطوبيس وال recharge وتنطلع على جيبي شحال بقات ليا؟ ها 4000، حيت 400 ديال ال recharge، ها الزريعه، ها القهوة، ها ال journal، ها يا ربي باقا البركة، باقا البركة. ولكن الحمد لله صراحة ديال الحمد لله. ولكن اخوتي صراحة علاش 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 اخوتي انا ما تكونش عندي كاع اللي نتمناها في الدنيا هادي تحقق ليا؟ علاش علاش اخوتي حتى انا نسعد دارنا، حتى انا ندخل عند امي وندق عليها بحالكم، والده لاباس عليك، نفرحها. انا تنمرق من راسي ملي تنبغي ندخل دارنا ونرجع لدارنا وتندخل عند الوالدة، والوالدة ما تقدرش تقول لي شي حاجة، ولكن مع راسي ما كرهتش، ما كرهتش اخوت والله ما كرهت برا. ولكن الله يجيب الرزق والله يسهل ان شاء الله. وعندكم اخوتي الياس، عندكم الياس. شوف الدنيا هي هذه، الانسان يرضى باللي قسم الله، والانسان يتمنى غير الصحة وراحة البال. هذا هو الكنز ديال الدنيا. الله يرحم الوالدين.